السلام عليكم، toujours معكم محلات الامبراطور للاواني المنزلية اللي رانا في المعبوده فوق جامع السبطين امام الطبيب كعبش. toujours نقول لكم مرحبا بكم، ان شاء الله ديما السلعة والسومه. بارطاجيو لنا خوتي ال live، جيناكم بسلعه جديدة خفيفة ظريفة. اليوم الحالة راهي منورة ديما بالفوانيس. voilà هاتا تزيدو نديرو لهم الفانوس هذا الصغير، جبنا لكم فانوس صغير. الله الله عليك، شو رمضان كريم. البنة تاع رمضان وكل في الفانوس والبخور على بالك. زيدوا بارطاجيو لنا خوتي ال live، ربي يحفظكم ان شاء الله، ربي يستركم، ربي يعطيكم ما تمناو. نعطيكم شوية السلعة اللي زدنا جبناها، جبنا شوية service à table، جبنا لكم عفايس باهيين بسومه باهيه، وربي يحفظكم. زيدوا طلعوا لنا شوية في ال live، بارطاجيو خوتي، بارطاجيو لنا ال live. مداو كيف مانيش مليح راسي، عباك باللي والله ساعة ساعة ندوخو وخلاص. يا الناس يدوخ بالصوار ديالك. يلا ساعة ساعة الواحد. فوانيس أشكال وأنواع. هاي حمادة ما نبيعوش بالجملة خويا. علي الحمادة يا أخي، أنا ما نبيعوش بالجملة خويا، عندنا les lots خويا، تحب تشري lot مرحبا بك، أنا نخدمو هنا les lots. تحب بعد خويا اتصل بينا على في ال privé، نعطيوك رقم الهاتف خويا ومرحبا بك اخي. لا حبيت تخدم les lots عندي les lots باهيين، سلعه شابه. يا كمال خويا وين راهي الكربيه؟ سي كمال، سي كمال غدوه نروح نجيبها لك اخويا، انا نروح على جالك. يا كمال، يا كمال خويا راك toujours retard. انت اللي راك غايب يا كمال. تستاهل خويا، تستاهل كل خير الشيخه. سي كمال انا نجيبها لك خويا، انا عندنا ومعليش ربي يقدركم ويعاونكم ان شاء الله. هو راه عجبني بزاف السلعة، ربي يبارك، ربي يحفظك عليا. راني قلت لك خويا عندي انايا les lots، تحب تخدم les lots مرحبا بك خويا. عندنا الفوانيس هذا ديما راه مزات منه، داير ب110,000. وعندنا الموديل هذو راهم فوانيس بخاره، هذو فوانيس بخاره. الكبير هذا داير ب110,000. عندنا الموديل هذا داير 65,000. ها رمضان كريم هايل، ربي يحفظك يا مالا. وعندنا في هذا فيه في ال doré، فيه في l'argenté دار 50,000. وعندنا هذا صغير صغير doré باهي هايل ما شاء الله، دار 15,000 برك. المقجار تاع الشيخ مازال ما جبناهاش والله. غير قلت لكم ديروا لا راح لقاهم مسكروا. زيد جبنا لكم porte بوراك، حاجة هايلة موديل جديد. ها تا تحطها هنا، ها تا فيها بزاف les modèles. ها تا روح نعت لهم، نعت خوتنا، نعت حقا اللي جات قبيل ونسيت سيوانه كحلاي عندنا اللي راه عندنا. هذا porte بوراك دوك في رمضان، شوف الله يبارك تاع طاكوس رمضان كريم. تحطي فيه هذا يا مدام البوراك يزيد النص في الطابلة. ها بسم الله ما شاء الله عليه، سلعة هايلة هايلة هايلة. هذا راه الاخر ما يلحقش، سلعة طايرة بالو. ها شوف les modèles واش فيها، شوف ربي يبارك فيها، انواع وانواع. هذا تحطي فيه البوراك، تهزي منها مدام بوراكات. ما فيه شي. مقدرين. بزاف. هايلين. شوف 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 شوف، راه فيه بزاف الانواع. ها يا خاوتي، porte tacos، porte بوراك، ديري فيه واش تحبي يا مدام. زيد هاد زيد نعطيلهم les modèles عبدو. يا فيه بزاف، ها زيد نعطيلهم. شوف بالعقل، ها عندنا هذا خاوتي، ها ها هذا نعجبني هذا، نعجبني هذا. شو مليح. هايل هذا. هذو مديرين 20,000، هذه دايرة 20,000. الآخر ما يلحقش، الآخر ما يلحقش. زيد صح جيناكم، اسمح لي تشوف عبد. روح روح. جبنا لكم بلارة في الشباب، في الوعر، في القبيح، les couleurs. هاي ال quantité اللي كاينه خوتي. حل شوف، حل عبدو، حل حل، شافوها. ها c'est bon c'est bon. ها فيها بزاف les couleurs، ها فيها بزاف، فيها ال gris، فيها خمسة. ها هذه البلارة دارت 15,000، 15,000 البلارة، 15,000. صح زدنا جبنا la cloche، ها 20,000، 20,000. يعني هاي الكمية اللي كاين هكذا. زيدوا بارطاجيو لنا خوتي ال live، ربي يحفظكم. طابيات مازال ما جبناهمش، مازال دوكا رانا مع les services à table، حاجة هايلة، prix هايل toujours. مرحبا بكم. عندنا هذو 18 pièces Arcopal، يجي blanc بال rouge، هذا 350، 350. ها Arcopal حاجة ما شاء الله. فيه ال bleu هذا. زيد عندنا هذا noir et blanc، هذا noir et blanc 24 pièces، 420,000. عندنا هذا الموديل، عندنا ثاني فيه 24 pièces، فيه la couleur هذه و la couleur هذه. toujours خاوتنا مرحبا بكم. السلعة والسومة في محلات الإمبراطور للأواني المنزلية اللي رانا في المعبودة فوق جامع السبطين أمام الطبيب كعبش. toujours نقول لكم مرحبا بكم خوتنا، مرحبا بكم. عندنا هذو les modèles داروا 520,000. صح نروحو لجديد جديد جديد جديد. بارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو. service هايل قبيح روعة، بسم الله ما شاء الله. إيه ما لقيت ما نعبر على بالك. إيه الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. والله غير يعجز اللسان عن التعبير. هذا بالك راه ما يبان لكمش مليح، بصح كون تجي يا مدام وتشوفيه توالك حطه حطه حطه، ربي يبارك. السلعة هايلة، سلعة ماهيش normal هذه على بالك. الله يبارك. زيدوا بارطاجيونا خوتي ال live، ربي يحفظكم، ربي يستركم ان شاء الله، ربي يعطيكم ما تمنيو. زيدوا بارطاجيونا ال live. هذا ال service فيه 24 pièces، هذا 24 pièces، ماهوش normal هذا. هذا ما انا عجبني هذا بزاف، ماهوش normal. هذا نقول لك حاجة، هذا ماهيش normal. او انا عم شني شيت يكون لقيت كيف هذوك نعتو لهم ايه شوفوه توال عينيهم. هذا مليح مليح. راح شوف الاخر هذا. صح هذا ال noir يا اخي، وعندنا ال blanc. يا الناس اللي تموت على الابيض بال doré. شوف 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 شوف، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، سلعة ولا أحلى. شوف الله يبارك الله يبارك الله يبارك، سلعة finition couleur. هذا والله غير ما يحطولناش فيه الشرب على بالك. لا تاع soupe de poisson، الله الله عليك. الشوش السلعة ماهيش normale، الله يبارك. هذا فيه 24 يا اخي، 24 pièces، 24 pièces. ها قد نديرو السوم هذا؟ قد هيا كل واحد يقولنا قد السوم هذا à peu près. ها الله يبارك. صافو لي يا نخليكم ما نقولكمش بقداها، قولوا لي توم السومه، قولوا لي السومه هذا تاعو قداه، هذا السوم اللي ديروها، عطيو له حقه بركة. شو هذا نديرو له ايه، نديرو له قد نديرو له à peu près قداه عبدي؟ مليون 1100. ايه كيفاه؟ ايه 580، 580 نعطيك زوج من هذو. زيد هذه من عندنا. ايه هذا الله يبارك الله يبارك. هذا 910,000، 910,000. 380، 380. هذه ما تقسمش على الزوج كون قسمتها. هذا مدير 910,000، 910,000 خاوتي. سلعة بصح نقول لك ما شاء الله، سلعة ماهيش normal. 1300، لا 700. الله يربح. ما بين 1300 وما بين 700 راه في 910,000 خوتي. الله يربح حبابنا، ربي يحفظكم ان شاء الله. هذا راه مدير 910,000، والفروض والله الطاكسي سالك عليا هي. الله يبارك. صح عندنا هذا ديما راه مازال متوفر. هذا داير 1530,000. ان شاء الله مرحبا بك. زيد قول لي هذا قد فيه pièces؟ 26، 26. هذا 26. ها روعة، هذا ثاني روعة روعة. هذا قد قاعد من حبة؟ الاخر، لا الاخر هذا هذا لا والله. روعة هذا ثاني. هذا داير 1500، 1530,000، والفروض سالك عليا ثاني. كنزي نومبالي. ها عندنا هذا ثاني service، هذا service ثاني روعة باهي ما شاء الله. الناس اللي تحب la couleur الكحلة ها بالوردة. هذا دير 630,000، 630. وعندنا هكذا طابسي هذا ثاني تاع البابيون راه مزيان متوفر. تدي paquet كيما هكذا. ها لا فيه ال paquet فيه 6، فيه 6 ب32,000، 6 كيما هذو ب32. والكبير تاعو تدي ثاني 6 ب43,000. هاو الكبير تاعو تدي ثاني 6 هكذا ب43. صح زيدوا بارطاجيو لنا. راك تفجخ. رانيش نفجخ والله ماني نفجخ. راني كيما يقول لك قيس قيس برك. احكم لي هذا تشوف الشيخ. عندنا هذا وعندنا هذا وعندنا هذه، نزيد لها هذه quatre pièces. ها دير الاخر من تحت، دير هز تشوف هذيك البوله. جميل جميل بها. هز هز دوح تشوف البوله. شوفوا خاوتي عندنا quatre pièces هكذا 35,000. عندنا هذه واحدة، هاي زوج، وهذا زوج، وهذا ثلاثة، والكبير خلاص 35,000. تما تدي واحد هكذا وواحد هكذا وواحد منا وواحد منا 35,000. ربي يبارك. زيد جيناكم ثاني بواحد ال service ثاني à table، ديما مع ال service à table ثاني. قبل ما نروحو لل service حقا تفكرت هذه ثاني set de table دارت 20,000 هذيا، خير على روحك. موف rose couleurs، روج. هذه 20,000. زين عندنا هذه دارت ب110 saladier مع les bols. وجيناكم بال service هذا، الناس اللي سقسات عليه. service فيه 26 pièces blanc بال doré في ال ovale، ثاني خدمة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، حاجة هايلة. شو ال saladier تاعو كي دايرة، هذا والله غير اعقل ودير العقل. لا الله اكبر. ها وهاو l'ovale تاعو، وعندك هكذا 6 6 و6 و6. même البوله تاعو ربي يبارك. الناس اللي يحبوا البوله شوي كبيرة، هذه ملاحة راهي كبيرة ملاحة. ثاني السلعة ما شاء الله. هذه هذا service طيحوه مع ال soupière هذه ثاني مائدة رمضان جي ماهيش normale. عامل الجماعة اللي داو service كيما هذا كانوا يديهم يتفرجوا في ال soupière وما سقسيهم. ماهيش normale، تخرجها ماهيش normale. زيد جيناكم بال service هذا، هذا service ثاني معاه la soupière تاعو، service ثاني ما شاء الله هايل. هذا ايش 24، هذا في 26 بال soupe معاه ال soupière. هذا هاي تاع الوردة هذه، عندك هكذا 6، عندك تاع الجواز هذا 6، عندك هذا 6، وعندك الكبير ثاني 6 معاه هذه la soupière. soupière ما شاء الله ثاني هذه. هاي هذا ب la soupière. هذو راني ما شفيتش على الاسعار تاعهم. هذا service والاخر رانا من بعد رانا نطلقوه لكم في la page. هذو رانا من بعد نطلقوهم في la page. هذا الناس اللي تحوس تاني على ال service ال blanc بالوردة هذه. زيد زيد عبدو حبك دوك راح نديهم يشوفوا. نهارتهم البرمة صايرة. نزيد نديهم يشوفوا هذه. هذه رمضان كريم. اني كسلتكم غير بالقش تاع رمضان كريم. ها السلعة ما شاء الله. هذه راهي تهز اطرتين اخاوتي. هاي تجي مكتوبة فيها رمضان كريم طيبي garantie. هذه طيبي بال garantie. هذه دايرة 140,000. هذه دايرة 140,000. حاجة هايلة، حاجة ما شاء الله. البرمة هذه وكاينة هذه الكبيرة. هذه كبيرة قاعدة الحبة الأخرى هذه عبدو. هذه راهي قاعدة الحبة الأخرى هذه خاوتي. درنا لها 190,000. وعندك الصغيرة دارت ب140,000. ها يا خوتي، زيد جبنا هذا. كم تاع الفريجيدير؟ تاع الفريجيدير ثاني راه زاد دخل ب les couleurs كالعادة والعوايد. فيه ال doré، فيه argent، فيه. هذا مدير 25000، فيه quatre pièces. اختي تشوف الشيخ. وراه. نزيد راح نعطيكم هذو تاع السبانخ تاع Popeye. جابني كي السبانخ تاع Popeye. شو هذه spéciale للحبوب، كل واحد يعني في utiliser ها. هذه كاين اللي يدير فيها العدس، كاين اللي يدير فيها اللوبيا، كاين اللي يدير فيها، كل واحد واش يدير فيها. فيها les couleurs ثاني ما شاء الله، وهي كبيره، حجم كبير شوية هذه. هاي ما توقفش هكذاك الشيخ. ما توقفش. voilà، هاي ب les couleurs، حاجة هايله، روعه روعه روعه. هذه دارت 20000، هذه دارت 20000. ها 20000، حجم كبير، تخبي فيها العدس، اللوبيا، كيما تحبي، تخبي كيما تحبي. السلعة ما شاء الله ثاني. ربي يبارك. زين زيد عبدو. وكيسان. كيسان طبي ثاني. هذه الكمية اللي قعدت راه خلاص. هذا راه ب120,000. هذا تاع الكوزينة ثاني خلاص، والكمية هذه اللي قعدت، قعدوا يا ربي الحبات هذو. زيد هذه خلاص، وين زاد هذوما اللي قعدوا؟ هذه 45. عندنا ال coupe-glace هذه دارت 65,000. عندنا الكاس هذا luminaire ثاني، الناس اللي سقست عليه، حجم صغير راه زاد دخل. الحجم الكبير. والحجم الكبير تاعو ثاني هاو داير 90,000، داير 90,000. وعندنا في الصغير هذا موديل هذا داير 55,000. هذا عندنا هذه ال série بلارة هكذا ثاني 100,000. عبدو البلارة هذه اللي قعدت، هذه أكل على بعضها 25,000. كبيرة صغيرة 25، بيعها على بعضها ب25. ديروها 25. هاي هكذا الشيخ. القلعة عندنا، القلعة هذه ثاني دارت 20,000. الكاس واسمو هذيك حقها تاع هذا لا تاع la purée هذيك. هذو تاع الفريت 30,000. الموديل هذا تاع البوراك هذا 30,000. وعندنا في الموديل هذا ب 30 ثاني، هذا ها اللي كحل حجم كبير ثاني شوي، هذا على بعضهم 30,000. وراهي هذه presse-purée هاي ثاني زادت دخلت، الناس اللي سقسيت عليها، فيها trois couleurs. السلعة والسومة والحمل الكرومة. مرحبا بكم كيما عندنا. وهذا 5000، هذا راه مدير 5000. وعندك في الموديل هذا داير 5000 طبسي. عندنا هذه تاع ال four. دايرة 20 mille. وعندنا موديل هذا مداير 25,000، 25. موديل صغير هذا داير 25. كاين طبسي Luminarc زوج 25، ها حجم كبير. عندنا طبسي هذا تاع الجواز 17,000، 17. وكاين في الموديل هذا، ها راح تشوفها الشيخ تحتاني، نهي كي تحتاني. وعندنا الموديل هذا داير 17. ها. وكاين هذا 15,000، زوج ب25، 15 زوج ب25,000. تاع الريشة، تاع الريشة هايل ثاني، مليح للجواز هذا ثاني، باهي باهي باهي. هذا 15، ها زوج 25، يرحي اللوز. وعندك البولا Luminarc 15 mille. عندك هذه الريشة 10,000. زدني يا شيخ ربي يحفظك. زيد ولا خويا هذه قدام دايرينها، قدام دايرين هذه 7000. 7000، اي 5000 برك، زوج ب10. خلي الزوالي. وهذه قدام دايرها 110. 110. لا زيد هذو زوج ب10,000. طبسي منا 5 ب20. كاين موديل هذا زوج ب10، هذو ثاني ها زوج ب10,000. زيد les moules تاع الكاطو 20,000. خير على روحك. توا سيليكون ديرو 15 mille، توا سيليكون ديرو 15. عندنا هذه ال soupière هي ب les bols داير 300,000، هذه فيها 15 pièces، les bols و les sous-tasses تاعهم ها. وعندنا في الموديل هذا دارت 320. مازال فيها les couleurs هذه ولا خلاص؟ هي الاخرى. قتلتنا عبدو، هي الاخرى. هذه لعبوا والله واش سلعة طارت بالو رحيا بولحي. قول. Oui. استنى تشوف. لا وهذه شوف شوف ها 35,000 رحيا بولحي. خلاص غير تاع تشينا ال fraise خلاص. ما جبناش الكبير ماما ديور، والله ما جبنا الكبير. 35,000 قرعة مع 6 كيسان. رحية مبولحي، ها شوف هاي مكتوبة في السلعة مبولحي. هذا عاد راه partout، رحية مبولحي راه partout. زيد الرحية تاع القهوة الناس اللي سقسات عليها ثاني راهي زادت دخلت، راهي l'hachoir ثاني انا جبنا. Plat بيتزا ثاني راه زاد دخل، الناس اللي سقسات عليه. ديما السلعة والسومة. مرحبا بكم خوتنا وحبابنا، ربي يحفظكم ان شاء الله، ربي يطول في عمركم وربي يعطيكم ما تمناو. زورونا تاع البيتزا، زورونا زورونا، وان شاء الله ديما تلقاو السلعة والسومة مليحة، ويعطيكم الصحة وتصبحوا على خير وكثر خيركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 20.